عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. الفيديو ده مسجل يوم 3/5/2026، وان شاء الله في الفيديو ده انا همسك التحليل الاسبوعي للذهب، الناسداك، الدي اكس واي. ان شاء الله فيديو النهارده مش هيكون طويل، لذلك خليني ادخل في الموضوع على طول. لو تفتكر على الدي اكس واي الاسبوع السابق قلت لك عندي ريلاتيف ايكوال هاي، او عندي اتنين ديلي هاي بمثابه ريلاتيف ايكوال هاي. في نفس التوقيت قلت لك عندي جاب سلبيه موجوده بالشكل ده. الجاب دي مهمه بالنسبه لي. قلت لك وقتها لو السعر اتريد فوق الجاب اللي موجوده هنا واغلق، السعر هيستعملها كانفرجن زي ما انت شايف هنا، استهدافا للريلاتيف ايكوال هاي اللي موجودين هنا، خصوصا ان انا عندي الليكويديتي فويد بالشكل اللي انت شايفه ده، وهو عباره عن الديفرنس ما بين قاع الشمعه اللي موجوده هنا لقمه الشمعه اللي موجوده هنا. زي ما انت شايف السعر اغلق هنا يوم الجمعه، السعر افتتح في الاسبوع الجديد هنا لكويد الريلاتيف ايكوال هاي اللي موجودين هنا، ومن بعدها السعر نزل اغلق تحت الانفرجن اللي موجوده هنا، والسعر استخدمها، السعر ابتدى يعمل دريفتنج للاسفل. زي ما انت شايف السعر هنا سايب لي قاع، سايب لقاع، فبالتالي انا عندي ريلاتيف ايكوال لو هيكون درو اون ليكويديتي لحركه السعر. وفي حاله اغلاق السعر تحت الجاب الايجابيه اللي موجوده هنا، السعر هينزل يستهدف القاع اللي موجود هنا والقاع اللي موجود هنا. طبعا بناء على اغلاق السعر يوم الجمعه في الاسبوع السابق بالشكل اللي انت شايفه ده، فالاغلاق ده اغلاق ايجابي، ولكن السعر سايب لي منه جاب سلبيه بالشكل اللي انت شايفه ده. الجاب دي مهمه جدا بالنسبه لي، ومش عايز اشوف السعر يغلق فوق الجاب اللي موجوده هنا في حاله ان كنا هنكمل في الاتجاه البرش. وبالتالي طول ما السعر بيحترم الجاب اللي موجوده هنا، افهم كويس، السعر هينزل يستهدف القاع اللي موجود هنا للقاع اللي موجود هنا، هم عباره عن ريلاتيف ايكوال لو. في حال اغلاق السعر تحت الجاب الايجابيه اللي موجوده هنا، افهم كويس ان السعر هيحولها الانفرجن ويستخدمها عشان ينزل للقاع اللي موجود هنا، ومنها نشوف السعر يستهدف كمان القاع اللي موجود هنا. وبالتالي لو انا كان عندي تحيز سلبي للدي اكس واي، اذا لازم تفهم ان جميع العملات اللي بيتم تداولها عكس الدولار زي اليورو، الباوند، النيوزيلندي والى اخره من العملات، كل العملات دي التحيز بتاعها مايل لان هو يكون بولش او تحيز ايجابي. وبكده انتهت من الدي اكس واي. هدخل بقى على الناسداك. طيب الناسداك زي ما انت شايف السعر ماشي في حركه ايجابيه، كل الحركه اللي صعدها السعر دي ما فيهاش اي تصحيحات الا التصحيحه اللي موجوده هنا، وهي الشورت تيرم ريتريسمنت عند الجاب الايجابيه اللي موجوده هنا. وانس ان السعر نزل عمل لها وان تاتش الثانيه، وزي ما انت شايف حركه السعر بقوه للاعلى. طبعا السعر هنا سايب لي اوردر بلوك ايجابي بالشكل اللي انت شايفه ده. طول ما السعر محافظ على الاغلاقات داخل نطاق الاوردر بلوك او داخل نطاق الشمعه اللي موجوده هنا، انا لسه التحيز بتاعي بولش والتحيز بتاعي ايجابي، ومش هيميل لاي تصحيحات داخل الفترات القصيره. وبالتالي ايجابيه الناسداك تكمن في ان السعر يحترم الاوردر بلوك اللي موجود هنا بلس الجاب الايجابيه اللي موجوده هنا. طول ما السعر بيتداول داخل نطاقات الرنجات دي بدون اي اغلاقات تحتها، افهم ان الناسداك ماشي في شكل بولش بدون اي تصحيحات. وطبعا الحركه اللي موجوده هنا هي اكبر مثال على اللو ريزيستنس ليكويديتي ران، او الفولاتيليتي السريعه او الفولاتيليتي العاليه داخل الماركت، على عكس الحركه اللي كانت موجوده هنا هي عباره عن هاي ريزيستنس ليكويديتي ران. السعر بيعمل شيرنج لنطاق تداولات اليوم مع اليوم اللي بعده او مع اليوم اللي قبله، زي ما بيحصل داخل نطاق الشموع اللي موجوده قدامك. ولكن فقط لغرض الايضاح، الحركه اللي موجوده هنا هي عباره عن ايفنت دريفن، حتى لو كانت هي لو ريزيستنس ليكويديتي ران، ولكن الحركه دي ايفنت دريفن نتيجه عن الاحداث اللي موجوده في الشرق الاوسط. ربنا يحفظ جميع بلادكم. واللي منها لازم تفهم ان طول ما في احداث هي اللي بتسوق الماركت، او بمعنى ادق هي اللي بتحرك الماركت، فانت هتفهم كويس ان مفيش اي تصحيحات بتتم داخل نطاق الحركه اللي حاصله هنا. ولكن زي ما قلت لك، طول ما انا السعر بيحافظ على الاوردر بلوك اللي موجود هنا، الجاب الايجابيه اللي موجوده هنا، افهم السعر هيكون ماشي في حركه فيها فولاتيليتي عاليه وهيغيب فيها التصحيحات. وبكده ابقى انتهيت من الناسداك. هدخل بقى على الذهب. طيب الذهب على الفريم اليومي زي ما انت شايف السعر تفاعل مع الجاب اللي موجوده هنا. وقتها في التحليل السابق قلت لك خلي بالك لو السعر اغلق فوق الجاب السلبيه اللي موجوده هنا، افهم كويس ان السعر هيستهدف البايسايد ليكويديتي اللي موجوده هنا. ولكن لو تاخد بالك السعر تفاعل مع الجاب السلبيه اللي موجوده هنا، ولكن بشكل فيري سبيسيفيك عند اخر ليفل والمستوى الاول من الميتيجيشن بلوك اللي موجوده هنا. وانس ان السعر عمل له تاتش، خصوصا ان المستوى ده بيلامس الجاب السلبيه اللي موجوده هنا. زي ما انت شايف الحركه اللي اتحركها السعر بشكل سلبي، واللي بانت بشكل اقوى لما السعر اغلق تحت الجاب اللي موجوده هنا وحولها لي لريكليمد بيرش فير فاليو جاب. زي ما انت شايف السعر اغلق هنا ريتريسمنت، والسعر منها ابتدى يعمل دريفتنج للاسفل. وقتها قلت لك الجاب الايجابيه اللي موجوده هنا، طبعا دي كانت جاب ايجابيه الى ان اغلق السعر تحتيها. زي ما انت شايف السعر مجرد اغلاقه تحتيها حولها لانفرجن، ولكن اثناء نزول التحليل السابق السعر ما كانش عمل اي اغلاقات تحت الجاب اللي موجوده هنا. وقتها لو تفتكر قلت لك الجاب دي فيري انترستنج بالنسبه لي وفيري انترستنج بالنسبه لحركه السعر، ولكن انا حاليا مركز على الجاب السلبيه اللي موجوده هنا بلس الجاب الانفرجن اللي موجوده هنا.
طول ما السعر محافظ على العلاقات تحت الجاب السلبيه اللي موجوده هنا، افهم كويس ان السعر هينزل يستهدف قاع ال 4098، 3997، 3886. ده يحصل معايا امتى؟ طول ما السعر محافظ على الاغلاقات تحت او داخل الجاب السلبيه اللي موجوده هنا بشكل فيري سبيسيفيك، وبشكل عام طول ما السعر محافظ على الاغلاقات تحت الجاب الانفرجن اللي موجوده هنا. وبالتالي اي اغلاقات فوق الجاب الانفرجن اللي موجوده هنا، فالسعر هيحولها لي لريكليمد بولش فير فاليو جاب، والسعر هيصعد منها يستهدف القمه او السوينج هاي اللي موجوده هنا، اللي هو عند 4889. هل ده السيناريو اللي انا عايز اشوفه؟ لا، لان بناء على الاوردر فلو اللي متوافر قدامي، فالاوردر فلو اللي موجود هنا هو اوردر فلو بيرش او اوردر فلو سلبي. لذلك انا ماشي مع الاوردر فلو اللي بيوفره لي الماركت الى ان يثبت العكس. طيب ايه العكس؟ ان السعر يغلق فوق الجاب اللي موجوده هنا. طول ما الاغلاقات داخل نطاق الجاب الانفرجن اللي موجوده هنا، داخل نطاق الجاب السلبيه اللي موجوده هنا بشكل فيري سبيسيفيك، افهم كويس ان قاع ال 4098 هيكون درو اون ليكويديتي لحركه السعر. وبكده انا ببقى انتهيت من التحليل الاسبوعي. انا بتمنى لكم التوفيق، بتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده كده يا رب.